اشرح لحضرتك شلون تعينوا السفراء. تأتي قوائم من الأحزاب، أنا كنت بلجنة مقابلة المرشحين، تأتي من الأحزاب، الحزب الفلاني 5، الحزب الفلاني 4، قابلوهم، ذولا من الحزب. يجيني واحد يا أخي أقول له ليش جاي؟ يقول لي والله ما أدري، قالوا لي أكو مقابلة بوزارة الخارجية أروح. زين شو تريد؟ إلى هذا الحد. يقول لي والله بكيفك، تريد تخليني ملحق، تريد تخليني سفير، أنا جاي أقابل. هذا كلام مأساوي، هذا الكلام. أنا لما يجيني شخص مرشح سفير المفروض عنده لغات أجنبية، عنده ثقافة، عنده شهادة، عنده شعور عميق بالوطنية. هذا من يجيني بهالشكل والله قالوا لي روح قابل، ورفضنا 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 وتتكرر، والنتيجة.